امتى بدك اياني اطلب ايدها؟ الأحد منيح؟ قولي، بتعرفي خطيبته؟ بنت منيحة. ايه بس ما حدا بيعرفها. امتى بدك العرس؟ الخميس الجاي. عرفت انه طلبت بنت عمي؟ شو قصدك؟ كأنه ما بدك تتجوزي. سمعت صوت حسان امبارحة. مين كان؟ ليوناردو. كذابة. شو ما بتعرفي انه مش منيح تكبي الكليل على الارض؟ قولي لي انا شو كنت بالنسبة لك؟ لما الاشياء توصل لجواتك ما في شيء بيقدر يشيلها.